تفتكروا إيه أكتر حاجة ممكن تخلي شهر سبتمبر مختلف عن أي شهر؟ أكيد الإجابة المسلسلات الجديدة اللي هتولع الساحة، والمسلسلات اللي راجعة بمواسم تانية بعد ما حققت نجاح كبير في الموسم الأول. في الفيديو ده هقول لكم كل التفاصيل عن مواعيد أقوى مسلسلات شهر سبتمبر. بس قبل ما نبدأ ونكشف كل التفاصيل، اعملوا اشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد أول بأول، وما تنسوش اللايك الجميل بتاعكم على الفيديو. ويلا نبدأ. المسلسل الأول عيناها كالبحر الأسود، واللي اتعرض يوم 2 من سبتمبر. الأحداث بتبدأ مع شاب اتربى على ضفاف البحر الأسود، لكنه يكتشف فجأة إنه الوريث المفقود لإحدى العائلات القوية جداً في إسطنبول. المفاجأة إنه ما كانش يعرف أي حاجة عن جذوره، والرحلة دي بتاخده لاكتشاف ماضيه، مواجهة ضميره، وفي نفس الوقت بيلاقي نفسه قدام حب بيغير مصيره. المسلسل الثاني دين الروح، هو دين الروح، واللي بيتم عرضه يوم 4 سبتمبر. المسلسل بيرجع في موسمه الثاني بنفس أبطال الموسم الأول، لكن مع تطورات أكبر وأحداث أعمق. الجمهور مستني يعرف إزاي العلاقات بين الشخصيات هتتغير، وإيه التحديات الجديدة اللي هتظهر بعد كل اللي حصل في الموسم الأول. المسلسل الثالث جبل القلب، واللي هيتعرض يوم 6 من سبتمبر. المسلسل واحد من أنجح الأعمال اللي قدمت صورة مختلفة عن حياة أهل الأناضول، وهو راجع دلوقتي بموسمه السادس. المرة دي القصة هتبدأ بخط جديد كلياً، لكنها هتفضل محافظة على روح الدراما الإنسانية اللي حبها الجمهور من البداية. المسلسل الرابع هو الخفقان، واللي هيتم عرضه يوم 7 من سبتمبر. القصة بتحكي حوالين حياة أصلي، البنت اللي اتولدت في بيئة متواضعة وتربت على إيدين أمها العزباء هوليا، وفي نفس الوقت امرأة تانية اسمها تولين الكان، أرملة من عيلة ميسورة الحال. الحياة بتجمعهم في لحظة مأساوية جدا بعد حادث بيؤدي لموت مليكة ابنة تولين، واللي قلبها بيتبرعوا بيه لأصلي. ومن هنا بيبدأ الصراع بين عيلتين مختلفتين تماما، وأصلي نفسها بتكون في مواجهة داخلية مع قلب مش قلبها وحياة مش حياتها. المسلسل الخامس هو المشردون، واللي هيتعرض يوم 10 من سبتمبر. المسلسل بيرجع بموسم تاني بعد النجاح الكبير اللي حققه الجزء الأول. الموسم الجديد هيكون فيه أحداث أقوى وصراعات أعمق، خصوصاً مع انضمام الزوجة السابقة لجودة وابنتها، واللي وجودهم هيقلب الموازين. وكمان عمدفران هيظهر على الخط ويحاول ياخد الزعامة بالقوة، وده هيولع الصراع جوه العيلة بشكل أكبر من أي وقت فات. المسلسل السادس هو ولي العهد، واللي هيتعرض يوم 11 من سبتمبر. القصة بتتناول حياة ذو الفقار، الراجل اللي بيكتشف إن أيامه بقت معدودة ولازم بسرعة يلاقي وريث قبل ما منافسينه يستولوا على المحطات والحافلات اللي بيديرها. وفي اللحظة دي بيقابل تيمور، الشاب الفقير لكن الشجاع، واللي هيقبل عرض مغري جدا هيغير حياته بالكامل للأبد. المسلسل السابع الأزقة الخلفية. في 12 من سبتمبر بيرجع لينا واحد من أطول وأنجح المسلسلات البوليسية في تاريخ الدراما التركية، الأزقة الخلفية. المسلسل مكمل دلوقتي للموسم 20 على التوالي، بعد ما قدم لحد دلوقتي 717 حلقة، وده معناه إننا هنشوف موسم جديد مليان جرائم، تحقيقات وأكشن زي ما الجمهور متعود من السنين اللي فاتت. المسلسل الثامن حب ودموع. كمان في 12 من سبتمبر هنشوف عمل جديد بعنوان حب ودموع. المسلسل ده مقتبس من دراما كورية مشهورة جدا، وهيكون من بطولة هاندا أرتشل وباريش أردوتش. القصة بتبدأ كحكاية حب أسطورية بين بنت من عيلة غنية جدا ومحامي ناجح، لكن مع مرور الوقت سحابة الأزمات بتبدأ تظلل علاقتهم، والجمهور هيعيش معاهم تفاصيل صراع الحب والجواز ما بين السعادة والألم. المسلسل التاسع شراب التوت، وبرضه في 12 من سبتمبر بيرجع شراب التوت بموسمه الرابع بعد نهاية نارية جدا في الموسم اللي فات، رغم إن في انفصالات قوية حصلت عن المسلسل، لكنه لسه محافظ على نسب مشاهدة عالية جدا. والموسم الجديد متوقع يكون فيه أحداث صادمة وصراعات أكبر تخلي الجمهور ماسك نفسه بالعافية لآخر حلقة.
المسلسل العاشر المدينة البعيدة، وبيتم عرضه يوم 15 من سبتمبر. عندنا أهم وأقوى عودة، المدينة البعيدة، المسلسل اللي اعتبر واحد من أنجح الأعمال التركية في الموسم الماضي، راجع دلوقتي بموسم تاني هيخطف الأنفاس. الأحداث هتركز على مواجهة لخطر كبير بعد خروج أجمل من السجن، واللي راجع بعزم إنه يتزعم العيلة. وفي نفس الوقت هنشوف بداية قصة حب معقدة جدا بين عالية وشيهان، قصة ما بين الممكن والمستحيل، وهتكون من أكتر الخطوط الدرامية اللي هتشد الجمهور. المسلسل 11 حلم أشرف، هيتم عرضه 17 من سبتمبر. بيرجع مسلسل حلم أشرف بموسمه الثاني بعد ما حقق نجاح كبير جدا في الموسم الأول، وخلى الجمهور مستني يعرف إيه اللي هيحصل بعد النهاية الصادمة. الموسم الجديد هيكشف أسرار أكتر، والأحداث هتكون أكثر تعقيدا وخطورة. نيسان هتتعرض لصدمة حياتها بعد ما تفقد أختها، وده هيغير شخصيتها ويخليها تدخل في صراع نفسي كبير. أما أشرف فالمواجهة الأكبر ليه هتكون مع عدو أبوه يعقوب، اللي هيظهر بقوة في الموسم ده وهيحاول يسيطر على كل حاجة. مش بس كده، أشرف هيحاول يفرض سيطرته على منظمة الأيتام، لكن في نفس الوقت شكوكه تجاه نيسان هتزيد، خصوصا بعد ما يبدأ يربط خيوط علاقتها بشيدان. كل ده هيخلي الجمهور قدام موسم مليان غموض، خيانة، صراعات عائلية، وأحداث هتشد الناس من أول حلقة لآخر مشهد. وبكده نكون استعرضنا معاكم كل مسلسلات شهر سبتمبر، من أول الأعمال الجديدة لحد المواسم اللي راجعة بعد نجاح كبير. قولولي في التعليقات انتوا أكتر مسلسل مستنيينه، وهل هتتابعوا المواسم الجديدة ولا هتدوا فرصة للمسلسلات اللي لسه بتبدأ؟ واستنوني في الفيديو الجاي، هكمل معاكم باقي مواعيد مسلسلات الموسم الجديد. سلام.